الأقنعة تحيط بنا، نرتديها أحياناً لكنها غالباً ما ترتدينا. من القمامة صنع اللبنانيون في جزين فزاعات لهدفين: التشجيع على إعادة تدوير النفايات وعدم استخدام السموم والمبيدات في المحاصيل. هي أقنعة مفيدة على عكس تلك التي يضعها اليابانيون، ممن قرروا في الحكومة قطع نحو 1000 شجرة يبلغ عمر بعضها أكثر من 100 عام. هي أقنعة بلا عيون، لا ترى الجمال إلا في قتل شجرة لإنشاء ملعب بيسبول. أقنعة بلا قلب، فالقلب اختصره الدالاي لاما في خطبته أمام آلاف المصلين خلال زيارته للمرة الأولى بعد الجائحة منطقة الهيمالايا. فلنخلع كل الأقنعة، قال الزعيم الروحي للمنفيين التبتيين، وحثهم على المواظبة على ممارسة العقيدة، ولكن لا بأس إذا عدنا وارتدينا القناع الخاص للسباحة في المياه الجليدية، فنحن في النتوء الجبلي سيلفرا في أيسلندا، أحد أشهر مواقع الغوص في العالم. من يقرر أن يغوص هنا تحت ثاني أكبر غطاء جليدي في هذه البلاد، فلن يصادف حكماً فرق الدجاج الفلامينكو التي تشق طريقها نحو محميات طبيعية مختلفة في أوروبا وشمال أفريقيا. مع الطبيعة لا أقنعة ولا نفاق، تماماً كخطاب بابا الفاتيكان في كندا. الاعتذار ولو متأخراً لسنوات وقرون يبلسم جروح الماضي، وها هو يحرك مشاعر لم تمت في نفوس آلاف الضحايا من سكان كندا الأصليين، وباسمهم غنت هذه السيدة قريتنا. والختام بكاء حارق.